القناة ديالي في تيك توك السائقة المحترفة حكيمة، وفي اليوتيوب قناتي السائقة المحترفة حكيمة، وفي الانستغرام حكيمة تراك دريفر أو السائقة المحترفة حكيمة، فيسبوك كذلك حكيمة تراك دريفر أو السائقة المحترفة حكيمة. إوا كيبقاو يضحكوا عليا كيقولوا لي محترفة، وي محترفة، عنتم علاش محترفة؟ أنا دابا الرموك ديالي ولد ليا واحد الولية زويون بوكوس، وضروري خصني تا ندير به البارود، لهذا أنا محترفة. المهم هاد البولة دابا رجعها لبلاصتها، دابا نقلبها عاوتاني، أنا بقيتها بحال هكا ماشي مشكل. المهم راه شاد الطريقة، هو غادي الراس وما شادش البولة. فريكو الصغور زويون بوكوس غي ضحكين. قناتي انا جاتني ديك كان واحد بزاف كيسولوني على السائقه المحترفه حكيمه كيستهزؤوا، انا محترفه والحمد لله، هادشي بشهاده الناس اللي كنخدم معاهم الجميع، ولكن ملي كيسولوني كيقولوا لي شي هاد اللوفي ديالها شحال زوين لا ارتي تبدي لا كرات بسبيعات صغيورين تدوز الفيتوس. اوكي عارف الكريتيك دابا قال على السائقه المحترفه حكيمه. كنا في واحد الجروب مجموعين فيه حنا اباطر هادشي يا فرد المغرب الزويونين، والدراري اللي معانا مغاربه كيعيشوا في اوروبا، وكان سميتو مروكان دريفر بروفيسيونال السائق المغربي المحترف. ايوا صافي هو ديك السائق المغربي المحترف، بحال جاني من داك الالهام ديال اسم القناه ديالي في اليوتيوب، وانا ندير السائقه المحترفه حكيم، كنت غندير السائقه المغربية المحترفة، كين جاتني بشكل جاتني السائقة المحترفة حكيمة جاتني زوين وعجبتني، قلت غنديرها غير واحد الفترة ونبدل السمية نلقاش سمية زوينة. ولكن ملي لقيت الكريتيك من الناس الأصدقاء في الحرفة وداكشي علاش محترفة وكيفاش محترفة ومين جاتك محترفة، عجبني الانتقاد وعجبني الاسم وأنا نخليه وخليته هو اللقب. أما أنا عازين عليا المرأة الحديدية، يعني المرأة الحديدية دوك القنوات كاع لي صوروا معايا ريبورتاجات وبورتريات كيسميو عليا المرأة الحديدية، بحكم أنني كنت من أوائل البنات في المغرب اللي كتسوق الرموك أو كتسوق شاحنة بصفة عامة لنقل بضائع ولو صغيرة، كلشي على الكلسة فهاد عرفتي الكوسة مخبية لتحت إلا دايز الكاميو كيبان غير راسي. عباد الله نقفل نقفل هاد الكوسة بالبرد يطلع. تحياتي والسلام عليكم غير ضاحكين، وهذا توضيح اللي كيسولوني على السمية قناتك قناه السائقه قناه في اليوتيوب السائقه محترفه حكيمه. السلام عليكم، باي باي، نحييكم من هنا مباشره مع هاد الدين ديال تماره وجه تماره.